السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ وحشتوني، عاملين ايه؟ وحشوني جدا، بقالي كده يومين ما بنزلش حاجة. حقيقي كنت مشغولة شوية، بس كنت والله العظيم اتعودت اني انا اقعد اتكلم معاكم، بحس ان انتوا موجودين معايا في البيت كده، سبحان الله. بص النهارده يعني هو اليوميات بتاعتي النهارده ان انا عامله بسله ورز، بس طبعا ايه، البسله سهله والرز سهل يعني، كل الناس تعرف تعمله. اللي بس انا هعمله قدامكم دلوقتي، بس هعمل لكم عندي حته لحمه ضاني عايزه اعملها. يعني ايه، يخني كده كباب حله. يعني انا هعمل لكم حاجه من الحاجات الناس القديمه اللي بتعملها. تمام. ادي حته اللحمه الضاني، انتوا عارفين اللحمه الضاني بتبقى دسمه وبتبقى فيها سمين وعظم وكده، يعني تبقى كوكتيل واحمر، يعني كوكتيل على بعضه. طيب انا جبت قطعه زبدة زي ما انتم شايفين. انا عارفة ان هي تبقى تقيلة، بس قطعة صغيرة يعني مش قطعة كبيرة. تمام. قطعة هي صغيرة مش كبيرة زي ما انتم. بس اشتريت طاسة جديدة، قلت بقى اجيب لكم بقى حاجات جديدة، يعني انتوا هتفضلوا تشوفوا الحاجات القديمة اللي عندنا كده. بصوا قطعة صغيرة قوي. ماشي. وانتوا وحشوني قوي والله العظيم، وحشوني جدا. وحشني ان انا اتكلم معاكم كده واخد ودي معاكم. آه وحشتوني. طريقة اللحمة اللي هعملها النهاردة هي اللحمة الضاني بعملها هنقول صينية. بس انا بقى انا جايباها بالطريقة بتاعت امل. صينية اللحمة الضاني، وتنفع مع اللحمة الكندوس، مع اللحمة البيتلو. الطريقة دي تنفع مع اي حاجة. المهم حتة الزبدة الصغيرة اهي، يعتبر والله ما تكملش نص معلقة شاي. بس هي ما بتسيح الزبدة، انتوا عارفين ان انا سيحتها معاكم، بحس ان هي بتزيد، معرفش ليه يعني، انا معرفش في موضوع بحس ان فيها بركه. خلاص سخنت معايا، هبتدي ان انا انزل باللحمه. انا عايزه انا عايزه ادي صدمه الاول. لما انا بديها صدمه كده، انا ما قلبش دلوقتي خالص، ما قلبهاش، استنى بس 100 دقيقه كده وابتدي ان انا اقلبها. لان اللحمه والكبده الاتنين دولت من الحاجات اللي لو انت قلبت قبل ما تاخد صدمه معاك تقدر تنزل في ميه. هي هتنزل اوريدي في ميه، بس انا عايزاها ان هي تاخد لون شويه اول ما تنزل. انا هكتب لكم الطريقه في تمليء الوصف، كل واحد يعمل بطريقته. مش شرط يبقى مش شرط لحمه ضاني على فكره، انا بس شفت ان انا جايبه اللحمه الضاني، شفت ان انا جايبه اللحمه الضاني مش اكتر. وباركولي بقى على الطاسه الجديده، اول مره تطلع معاكم النهارده الصراحه. وحشتيني جدا، وحشتيني جدا. يومين ما بطلعش اكلمكم، يومين ما بطلعش، لدرجه ان انا يعني حسيت ان يعني اليومين دولت انا ما كنتش في البيت، بس حسيت ان في حاجه غلط. انا عايزه ارجع اكلمكم تاني، انا عايزه افضل قاعده معاكم. انا بستمتع لما بشوف ان انتوا بتشوفوا تعليقاتي وبتشوفوني يعني. هبتدي دلوقتي ان انا اديها تقليبه كده، تقليبه معاكم. انا حطيت قطعه الزبده الصغيره قوي دي، لان انتوا عارفين ان هي بتبقى دسمه بتنزل دهون لوحدها.
انا دي عملتها عشان انا طلعتها وكنت يعني دي لو انا مطلعاها من بالليل كنت هنقلكم اللحمه ديت في بصل وثوم و في ميه بصل وفلفل اسود، وكنت هسيبها في التتبيله ديت. بس دي برضو ما تقلش يعني اللي انا هعمله زيها بالظبط والله، وانت هتدوق الطريقه. انا دلوقتي هفتح اللحمه اهي، الدوشه بقى اللي انا بقعد اعملها في المطبخ انتوا واخدين عليها خلاص. وهي انا بعلق زي ما انتوا شايفين معايا اهو. تمام، كل ده لسه انتوا شايفين الدهون اللي هي بتنزلها، شايفين ادي الدهون اللي هي بتنزلها اهي قدامكم. انا لسه ما عملتش اي حاجه وريحتها تحفه ما شاء الله يعني سبحان الله. والناس اللي ما بتحبش اللحمه الضاني انا هقول لها بس حاجه واحده، ان ممكن ان انتوا لو حطيتوا نص ليمونه وشويه قرنفل في اللحمه وهي بتستوي، سواء بتستوي او بتعملوها صينيه زي ما انا بعملها، مش هتلاقوا ريحه الضاني اللي انتوا ما بتحبوهوش ده ابدا ابدا. ده اللحمه الضاني دي انضف لحمه يعني سبحان الله يعني، وطعمها بيبقى خطير. بص بقى انا اللي انا محضراها كالاتي. انا محضره زي ما انتوا شايفين طماطمايه، دي بصلتين انا مقطعاهم، وده 5 فصوص ثوم كده وطماطمايه واحده. تمام، هنزل بالحاجات ديت معاها، هنزل بالبصل اهو، وهنزل بالثوم، نخلي بس الطماطمايه والليمون دلوقتي. يبقى انا كده نزلت بالايه، بالبصل والثوم مع اللحمه. ده سمرة يا جماعه، انا لوني اسمر والله، اصلي انا بس مش عارفه هل ده هيعيب اضاءه، ممكن يكون انا عايزه ازود في المطبخ شويه اضاءه شويه، لان انا سمرة بس ايديا مش بالسمار اللي طالعه بيه قوي ده، بس انا بعشق لوني وبعشق الحمد لله يعني. اهي البصل معانا، كل ده لسه انا بشوحه لسه مع بعض زي ما انتم شايفين. انا معاكم اهو، لما البصل شايفين اللون بتاعها، شايفين اللون المكرمل ده. تمام، هننزل بقى بالبهارات. البهارات بتاعتي مش كتيره، كم واحدة قرنفل، شوية سمان، شوية قرفة، كمون، فلفل، معلش بقى، قرنفل كم واحدة كده يعني 5 6 وحدات، نص معلقة سمان، نص معلقة قرفة، نص كمون، معلقة فلفل اسود اللي هي بتاعت الشاي. وهنبتدي ان احنا نحط التوابل. تمام، هنبتدي برضه نقلب زي ما انتوا شايفين كده. والله ريحة تحفة، ريحة تحفة فعلا والله. الفكة بقى اللي هنحطها هنا نص الليمونة اهي، نص الليمونة اهي،
انا عصرت نص اللحمه بس، وهمسك الطماطمايه اهي اللي احنا اهي نقطعها بس نصين وهحطها بس. الطماطمايه دي قصتها ايه؟ بتخلي اللحمه ليها لون تحفه، حتى لو انت حطيته في الشوربه طماطمايه اللون بتوديلكوا لون الشوربه في حته تانيه خالص. تمام اهي الدسم بتاع اللحمه الضاني هتاكليه قبل اللحمه. والله من كتر يا ريت تتفضلوا معايا والله. يا ريت دي حطب. انا هنا غاليه ميه، هزود بقى الميه. تمام اهي، وهنبتدي ان احنا نغطيها تاخد غلوتين. هي مش هتاخد وقت لان لحمه ضاني صغيره. اول ما حطيت بقى الميه، لما حطيت الميه احط زي ما انتوا شايفين كام فص حبهان. تمام كل ده هسيبه في صندوق الوصف. لما حطينا الميه هحط بس ورق الشوربه معاها اللوري ده بس كده، مش هملحها دلوقتي. يعني انا حاطه كميه ملح صغيره بس مش هملحها برضو الملح النهائي غير في الاخر خالص. انتوا شايفين الشكل؟ امال لو شمين الريحه بقى. اللحمه دي الطريقه دي تتعمل مع اي نوع لحمه، مفيش حاجه اسمها ما تنفعش ده بطريقه تنفع مع ده وما تنفعش مع دي. الطريقه المصريه القديمه بتاعت الناس القديمه، والله هتعجبكم قوي. بالهنا والشفا. متنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب. ما تنسونيش اهم حاجه انا عايزه تعليقكم، لان والله العظيم انا بقعد اعمل لكم الحاجه. انا يعني الحاجه اللي انا هعملها بخليها لكم اخر حاجه، عشان انا فعلا ببقى حابه اقعد ارغي معاكم واتكلم معاكم. يعني انا بتونس بيكم بصراحه. اكتبوا لي تعليقات، والناس اللي بتقول لي التعليقات لما بتشوفني اكتبوها لي، يعني معلش اكتبوا لي التعليقات. زي ما انتوا شايفين كده بدأت تدخل خلاص السوا، يعني 3/4 سوا. دي هنملحها بقى، هحط لها الملح بتاعها. ادي الملح بتاعها. تمام خلاص كده. بصراحة يعني ريحتها والله تحفة تحفة تحفة. انا بقى ايه، هجيب دلوقتي البايركس زي ما انتوا شايفين، وهحط كل مكونات اللحمة في البايركس، وهكمل بقى السوا بتاعها كله فين؟ في الفرن. ليه بقى؟ عشان حتى الدهون دي تنشف وتقرمش معايا ويبقى طعمها تحفة كده. فانا كل ده هيدخل معايا الفرن زي ما انتوا شايفين اهي. شايفين شكلها؟ شايفين؟ طبعا كان معايا المية السخنة في البراد. هدي شوية بقى مية، مش هتكمل 20 دقيقة في الفرن، وهتبقى ايه، وهتاكلوا احلى طاجن او صينية لحمة بجد. هتعجبكم جدا جدا جدا. انا بس هديها غلوة. خلاص انا ممكن اكون ايه استغنى عن الورق اللورا. شايفين شكلها؟ شايفين؟ انا مش شايفه. واحنا بكده ده بعد ما طلعناه من الفرن، وده الشكل النهائي بتاعه. والله يعني انا مش قادره اقول لكم الصوص عامل ازاي. انتوا شايفين بنفسكم اهو، انا عماله اقرب الكاميرا، انتوا شايفين بنفسكم، وانا بطلع لكم الحاجه عن طبيعه زي ما انا بعملها. وانا يعني والله العظيم يعني انا بعمل لكم
الحاجة بالطريقة اللي هي الأصلية بتاعت الأجداد، الطريقة اللي هي مش عشان أصلية كمان، عشان طعمها حلو. والله طعمها حلو جدا. يعني أنا بعمل لكم الحاجة، اللي يجرب ورايا صدقوني بالهنا والشفا. ويا ريتكم كنتوا معايا وتفضلوا، وبالهنا والشفا بجد. وطاجن او صينيه، يعني زي ما تحبوا تسموه. تحفه وهيعجبكم جدا. وما خدش وقت كل التسويه، انا يعني زي ساعه الا ربع كلها على بعض. يعني سبحان الله، اللحمه الضاني ما خدتش معايا وقت خالص. وبالهنا والشفا. وما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. ورحمة الله على الناس اللي علموني، ورحمة الله على أمي، رحمة الله على كل حد علمني حاجة في حياتي، سواء طبخ ولا غيره. وفارقني. فأنا بجد والله الله يرحم أمي ويغفر لها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.